واش راكم حبابنا؟ جاستيمو مع من نهضر؟ مع جاستيمو ولا مع ministre des habitats ولا مع monsieur le président، فخامة الرئيس عبد المجيد تبون، le plus intelligent au monde؟ Alors نهضر مع le plus intelligent du monde، monsieur président de la République. جاستيمو، والله غير مرضونا، حق ربي غير مرضونا، اقسم بالله غير مرضونا، ركبونا السكر والله العظيم. شوف لنا حل، مرضونا يا اخو، مرضونا. المكتتبين هذوما اللي كانوا يحلموا بالسكنه والله غير كاع عندهم السكر، اقسم بالله العظيم كاع عندهم السكر. يا مسيو شوف لنا حل، بزاف يا اخو. تخلص في ال CCP، تخلص في البنكه وتجيب لهم هنايا تجيب لهم la facture. C'est trop، c'est trop. المكتتب واش كان يحلم؟ كان يحلم بالسكنه، عطوها له هكذاك، مازالوا esclaves. والله العظيم لازم تشوف لنا حل باسرع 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 باسرع. يا المكتتبين كاع عندهم السكر يا monsieur ال président، والله العظيم مرضونا جاسيمو، ولازم لازم لازم ولازم هاي جاسيمو لازم نحوها، c'est obligatoire، لازم تنحو جاسيمو، c'est obligatoire. هذا واش نقول لك يا monsieur ال président de la République، d'accord؟ هذا واش نقول لك. Alors رانا في فوضى، اقسم بالله. حنا زعما تهنينا من الضيق، كي تيسعت علينا ولا توجد المشاكل، قتلونا بالمشاكل. هذا ما كان. ها هاي المشبح من برا وشحال من داخل. مرضتونا، لازم نحو جاسيمو، c'est obligatoire، monsieur président de la République. Allez، on va.